قرآن كين كيست سورة بقرة بقولنا لما لا كفصل دب لما صدق ترد إسن نموذني أمنتن هو جرى إسلام ما قوتو ما قوتو تسينا تركافي شيطانا هنرد فينا ننجد ربي سبحانه وتعالى كيّت قرآن هدتي كرا شيطانا هنرد فينا ننجد كيّت كانت تقرو تركافي شيطانا هنرد فينا ننجد هاتا أقرو جتشوتا كرا شيطانا هنرد فينا في تركان في شيطانا هنرد فينا جدو غرغر منجر ربي مالف هما قرآن كانت جرم إساء جيري تركان في شيطانا هنرد فينا ننجد فكينياف دربي تكتا هذا تيتين سكبته أرجع قلنا وجين هذا برسنو أسوجت تاني نمفت إيمانتي كو يوك أباته هنتو هنقدم دور كذا جدي يرومسن ديدان نمني كن دربتك إرّا أسو بالبلا ميفي هما هنتو جدي دقيقة لما تكاف دبسوني دندا ترنسا قويا مرتاي بودا مالف شاي وجين هندوني أسو جتيني كن اللي هما ميتي شاي هما ركو هنكبو جدي ساندويتي ماكدونان دي في شاي والأفير قويا مرتاي بودا إمو ريستورانتي تكوتي والأرغني وجين إربادا نياتن إيغاسي وجين هوتيل بولن إيغاكا شيطانا تركان في إسا هردفو جتون كان نمني إيمانة تكاكا بكوني شيطاني يموف فدرت اتدفو بدي جدي of irrabaas amma garuu suutaan jalqabatti daqiiqaa lama takkaaf bilbila dubbisuun maal qaba sana booda shaayii wajjii dhuguun maal qaba sana booda irbaata wajjii nyaachuun maal qaba sana booda guyyaa tokko wajjiin buluun maal qaba jedha eegaa ka tarkaanfii shayxaanaa hordofuu jechuun kanaaf rabbiin subhaanahu wa ta'ala isin namoonni amantan hoo gara islaamummaa onnee guutuudhaan seenaa tarkaanfii shayxaana hin hordofinaa inni isiniif adawaa ifa galaadhaa kan nuun jedhu